جيت لكم بواحد الوصفة اللي هي خاصة بالفراولة. مادام حنا مازال باقي في الموسم ديال الفراولة، كنعتقد ان كلنا كنحاول ما امكن اننا نخرجوا من الفريز بزاف ديال الوصفات من غير المربى. ما كاينش غير المربى هو اللي ممكن نصايبوا به الفريز. الا تذكرتوا في اول فيديو حطيته على القناة ديالي كان هو سويس رول بالفراولة. اليوم جبت لكم وصفة لأسهل بكثير اللي هي كيكة، ممكن تعتمدوها يوميا، ممكن حتى تكون هي وجبة رئيسية لمائدة السحور في هذا الشهر. نمروا للمقادير باش تعرفوا عليها. واللي كيشاهدني لأول مرة، الاسم ديالي هو مريم، مرحبا بكم في القناة. اول شيء غنحتاجو هو غناخدو تقريبا واحد 400 غرام من فريز اللي غنكونوا شريناه ونقعناه في الماء لواحد المده ديال 20 دقيقه، مع واحد 2 ديال المعالق كبار، ملعقتين مائده من الخل. بهكذا كنتاكدوا بان كاع الشوائب ولا المبيدات الحشريه اللي استخدمات فيه ما تكون نقض عليها داك الخل. هنا كناخدو كنقطعو، والنصف ديالو تقريبا غنقطعوه على شكل مربعات صغيره، والنصف الاخر غنقطعو القطعتين كما كتلاحظوا هنايا. هنا من بعد ما كملت التقطاع ديالو كما قلت في الاول، النصف ديالو غيتقطع على شكل مربعات صغيره، والنصف الاخر غنخليوه على شكل انصاف. ثاني شيء غنحتاجوه هو 4 ديال البيضات يكونوا بحراره الغرفه. غناخد اناء اللي غنحضر فيه. هنا من الاحسن كما كنقول دائما اننا البيض يكون بحراره الغرفه. غنستخدم المخلاط ولا الخلاط الكهربائي، غنخفق على سرعه عاليه. من غيبداو يتكونوا لي الفقاعات غنبدا باضافه السكر، وكيس واحد من السكر المنكه بالفانيلا. السكر هنا يحتاج 180 غرام زائد 10 غرام ديال السكر الفانيلا، هي 190 غرام تقريبا من السكر اللي قمت بالاضافه ديالو. غنقوم بخفق الخليط ديالي حتى يتضاعف في الحجم ويولي اللون ديالو اصفر شاحب. هنا السكر ما ضفتوش مرحله واحده، ضفتو على تقريبا على 3 ديال المراحل ولا 4 ديال المراحل باش نتاكد من ان الحبيبات ديال السكر ديالي دابت. غنضيف 100 ملي من الزيت، غنضيفها دفعه واحده، وغنقوم بخفق الخليط ديالي على سرعه دائما على سرعه عاليه واحد المده ديال 3 دقائق. انا مسرع عليكم هنايا الفيديو ومقطع في الايديتين في المونتاج، ولكن راه هذا هو الوقت اللي خدوا لي الخفق ديالو. غنقوم باضافه نصف ملعقه شاي من الملح باش يعادل لينا ديك الحلاوه اللي غتكون عندنا في الكيك. هنايا ضفت ما يعادل 160 غرام من الياغورت. هنا ممكن تستخدموا البن حتى هو كيكون ناجح في هذه الانواع ديال الكيك، كيعطينا واحد الطراوه للكيك ديالنا. غنقوم بالخفق على نفس السرعه واحد المده ديال دقيقه غتكون كافيه. اخر شيء غنقوم بالاضافه ديالو هو 240 غرام من دقيق الخاص بالحلويات زائد 16 غرام من خميرة الحلويات، ما يعادل كيسين من خميرة الحلويات. غنقوموا بنخل الخليط ديالنا باش نتاكدوا بان ما كاينش شي حبيبات اللي غتشكل لينا اثناء خلط الكيك. اون فوا يبان لكم بانه ما بقاش عندنا مواد جافه في الاناء القعر ديال الاناء، صافي كنحبسوا من الخلط ديال المكونات ديالنا. هنا غناخد الاناء المعد لطهي ديال الكيك. ممكن تستخدموا اي اناء عندكم. هذا الاناء كان القطر ديالو هو 26 سنتيمتر. غنوضع تقريبا اكثر من نصف ديال الخليط غنوضعه هو الاول، وغناخد القطع ديال
الفراولة اللي كنت قطعتها مسبقا في البداية ديال الفيديو، غنقوم بالاضافة ديالها. القطع الصغيرة هي اللي غنضيفها في الوسط ديال الكيك ديالي. تاكدوا من ان الخليط يكون اكثر من النصف ديالو هو اللي وضعناه لتحت، وما تبقى من الخليط ديال الكيك غنضيفو فوق هاد القطع الصغيره اللي انايا وضعتها في المنتصف ديال الكيك. غنوزع الخليط ديالي بالتساوي. هنا كما كتلاحظوا ان الخليط ديال الكيك هو خليط اللي هو عاقد، ماشي سائل بحال الانواع ديال الكيك اللي فايت لينا مسبقا حضرناها. علاش هادشي كله؟ على قبل ان الفواكه اللي حنا استخدمناها ما تنزلش لينا في قعر ديال الاناء. هاد الطريقه ممكن نحصلوا عليها عن طريق اضافه مكونات جافه اللي هي كتكون بزاف، يعني الدقيق، ولا ممكن نحصلوا عليها عن طريق اضافه الزبده. حتى الزبده الكيك اللي كيكونوا من الزبده كيكونوا في الكثافه ديالهم متغيرين على الكيك العادي اللي كيكون بالزيت. هنا غنضيف الفريز في الفوق ديالها وغندخلها الفرن اللي ساخن مسبقا على درجة حرارة 180 لمدة ديال تقريبا 45 دقيقة، غير الرف السفلي هو اللي يكون شاعل. هنا كما كتلاحظوا من بعد ما خرجت ليا من الفرن غنقوم بالتزيين ديالها. انا كنتاكد بانها ما بقاتش سخونه، والا السكر الثقيل اللي غنضيفه فوق الوجه ديالها غيذوب ليا. غناخذ مصفات صغيره ونقوم بالتزيين ديالها عن طريق إضافة بعض من السكر الثقيل على الوجه. ممكن تزينوها بأي شيء كتفضلوه، بالكراميل، بالشوكولا، ممكن تزينوها علاش لا حتى بالقشدة الطرية المخفوقة. أنا أكيدة بأن الوصفة ديال اليوم هي جد سهلة، المبتدئين والمتمرسين ممكن يصيبوها بكل سهولة. وجبة اللي ممكن ترافق الوجبات ديال الفطور ديالكم اليومية، ولا ممكن في هذا الشهر الكريم تستخدموها حتى مرافق الوجبات ديال السحور ديالكم. ديما كنقول بان لي كيك اللي كيكونوا كيحتويو على الفواكه عندهم واحد النكهه وعندهم واحد الطعم اللي هو مخالف على انواع لي كيك الاخرى اللي كتكون دي كيك عاديين ولا بمكونات اخرى. انا ديما عندي داك الاحساس بانهم انواع ديال الكيك اللي هي منعشه. يعني اي كيك كتحتوي على فاكهه، يا التفاح يا المانغ يا الكيوي يا انواع ديال الفواكه واحد اخرى، كتكون منعشه بالمقارنه مع انواع ديال لي كيك وحدين اخرين. ما كنعتقدش اننا ممكن نساليو الفيديو بدون ما اننا ناخذ قطعه من الكيكه اللي صايبناها ونشوفوا المنظر ديالها داخلي. ما كيكفيش غير التقديم ونبينوها من برا، ضروري انكم تشوفوها حتى من الداخل كيفاش داير المنظر ديالها. انا متاكده بانكم الا جربتوها ما غاديش تندموا نهائيا. الطريقه ديال الصنع ديالها كتخليكم بان ما يكونش عندكم داك المشكل ديال ان الفواكه كتنزل لكم للقعر ديال الاناء ديال الكيك. هذا هو المشكل اللي كيتشكاو منه بزاف ديال الناس. مشكل كيكون غير في الكثافه ديال الخليط، ولا كيكون فين كيحطوا هذيك الفواكه. الا حطوها قريبه للنصف وكان الخليط قليل، راه ضروري انها غتنزل لينا لتحت. بهاد النصائح الصغيرة اللي تبعتوها في الفيديو، أنا جد أكيدة بأن غتكون سهلة بالنسبة لكم وغتقدروا تطبقوها، وما غاديش يكون عندكم مشكل نهائيا في أنكم تصايبوها. وممكن تحتفظوا بنفس الخليط ولكن تبدلوا في المكون وتستخدموا فاكهة واحدة اخرى، ماشي بالضروره الفراوله. حنا استخدمنا الفراوله حيت هذا هو الموسم ديالها وحيت هي موجود. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. اللي كيشاهدني لاول مره يضغط على زر ديال الاشتراك ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد على القناه ديالي. وانا نقول لكم نشوفكم في فيديو جديد مع وصفه جديده ان شاء الله.